وحلاوة الجبن. حضرت لكم هالوصفة لتعملوها بالبيت وتستمتعوا بأطيب نكهة إلها. أول شي رح تحتاجوا تحضروا القطر والقشطة، موجودة طريقتهم بالتفصيل بال highlights. لنحضر العجينة رح نحتاج أول شي نغلي السكر والمي على نار هادية، وشوي شوي بننزل بالسميد الناعم ونحركهم لحتى يتقل الخليط. بالتدريج رح نضيف جبنة الموتزاريلا المبشورة. رح يتطلب منكم شوية مجهود لحتى تتجانس الجبنة مع العجينة، وكله على نار هادية. نتركها تبرد دقيقتين قبل ما نبلش نشتغل فيها. على السطح اللي رح نشتغل عليه رح نفرد ورق النايلون ونرش عليه شوية قطر بارد، ونفرد العجينة بهذا الشكل، ونرتب الحواف ونقطعهم بالسكين. هلأ بنضيف كمية من القشطة على الطرف بهذا الشكل، وبعدين رح نلف ال roll مرة أو مرتين أو ثلاثة، أنا بحب ألفها مرتين. منقطعها ومنكرر العملية لبقية العجين. نتركهم يبردوا قبل ما نقطعهم بهذا الشكل، وهيك صارت عنا جاهزة. بنزينها بالفستق المطحون والورد الجوري المجفف والقطر فوقهم، وصحتين وألف هنا.